أحياناً نظرة جديدة للعالم ممكن تغير كل شيء. كذا بدأت رحلتي مع طيارة JJRC Grid الدرون الذكية. تخيل تلتقط اللحظات السحرية بكاميرا 4K من ارتفاع شاهق بكل سهولة وأمان. هالطيارة خلت تجاربي شيء ما ينسى وأظهرت فيني حب استكشاف جديد. انضموا لهالرحلة العاطفية وشوفوا بأنفسكم كيف ممكن هالطيارة تضيء عالمكم. لا تفوتوا فرصة تعيشون بعيون السماء وتشاركون أجمل لحظاتكم مع الأهل والأصحاب. وبعد مو بس التصوير، هالدرون فيها تقنيات حديثة مثل التتبع التلقائي وتفادي العوائق، يعني تطيرونها بثقة وأمان. اشتروا الآن واستمتعوا بخصم حصري لفترة محدودة. لا تفوتوا الفرصة. مع Near Future KSA، أنت دائما تحلق للمستقبل.